السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنقوم بلعب لعبة سباق لطيفة وأنا أحبها جدا، ولهذا قررت أن ألعبها على شكل فيديو. هيا ادخل لها، انظروا إليها كم هي جميلة. واو، أنا متحمسة للعبها معكم. هيا بسرعة، هيا خطي باللعب. ننصحكم تملكوا شابة ممتعة وفيها سباقات. هيا بدنا نلعب شوية جولات معاكم على هذا الفيديو. هيا بسرعة، شو هذا؟ قريب يا عمر، بسرعة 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 بسرعة. هيا بسرعة، شو هذا؟ واو، هذا هيا نزيدو الجزء الثاني. واو، It's free, fun, and effective. Download Duolingo, the #1 language learning app.
بصراحة